السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا احلى متابعين واخوات في الدنيا؟ جايلكم بفيديو جديد ويوم جديد. يا رب فيديو النهارده يعجبكم. لو عجبكم الفيديو يا ريت بقى ما تنسونوش باللايك والاشتراك وتفعلوا الجرس عشان كل ما انزل فيديو يوصل لكم. هنشارك مع بعض النهارده فيديو. النهارده هعمل معاكم الكحك والجراجيه. يا رب الفيديو كده يكون خفيف ويعجبكم. بحب كده احط لكم مقدمه كده الاول عشان خاطر يلا اللي عايز يشجع معايا يلا، ما عادش وقت، قومي يلا وتشجعوا لبيتك بالخير. يلا بقى قومي، مستنية ايه؟ لسه ما عادش وقت، خلاص فاضل يا دوبك اسبوع، يا دوبك تنضفي بيتك، وان كان وراكي مثلا حاجة او كده تخلصيها على طول. فيلا قومي ما تكسليش. انا كده عملت الكحك وعملت الجراجيش وعملت البسكوت برضو. وهنا خلاص هعمل برضو شوية بقسماط كده في الفرن عندنا في البلد، هعمل شوية بقسماط فيه وخلاص. ويبقى كده خلصت من الطلبات بتاعة الكحك والبسكوت والحاجات دي كلها. همسك بقى البيت وهعمل معاكم برضو، هشارك معاكم كل حاجة. هعمل برضو معاكم التنظيف وكده. انا كنت عاملة قبل رمضان فهعمل برضو عشان يكون عليها التنظيف خفيف. وهشارك معاكم ان شاء الله. معلش انا مقصرة في حقكم في الفيديوهات، في قلة تنزيله في الفيديوهات غصب عنه والله. بس ان شاء الله هلتزم معاكم وهنزل لكم لو كل يوم، لو يوم ويوم حتى فيديو. طبعا هنا الدقيق انا بعبر، طبعا بتعبري الدقيق والسمن. فانت بتعبري كده. انا عملت النص كيلو، الكيلو الدقيق نص كيلو سمن. انا بعمل كمية كبيرة زي ما انتم شايفين، لان احنا عيلة وزي ما انتم عارفين معايا، اللي متابع فيديوهات عارفني. طبعا اول حاجه بتجيب الدقيق كده، بتحط السمنه على النار اول حاجه تسخن كده. لازم تكون السمنه معاكي بتغلي، لازم تكون السمنه معاكي بتغلي. احنا بنعمله الكحك ده يا بنات من سنين ما بيتغيرش معانا، ولا بنحطه سمنه ساقعه ولا سمنه بارده ولا الكلام ده كله. احنا لازم نغلو السمنه كده ونطشها بالميه بسكر. هي دي طريقتنا ليها سنين. فانت بتحط السمنه كده تغلي، تحط السمنه كده وتهدي على النار مش قوي يعني. وبعد كده بتحللي دقيقك. بتحط البيكنج باودر على الدقيق، بتحمصي شويه كده سمسم. انا حمصت السمسم وحطيته، وحطيت برضو كيسين بيكنج باودر ولا مش عارفه 3. وحطيت اللهم صل على النبي الفانيليا، وحطيت الروايح بتاعه الكحك. وحطيت كل حاجه في الدقيق. بتسيبي يا دوبك بعد ما بتحطي السمنه، بتسيبي يا دوبك الخميره والسكر. بنبله كده شويه ميه بسكر، شويه حلوين سكر يعني، ونبرده بيها السمن. وبمسك بقى ايه، بتفركي بقى السمنه. بعمل كده بالطبق الاول عشان خاطر السمنه معايا سخنه فما تلسحش ايدي او كده، فبتعملي فانت الاول تبردي بالطبق كده على ما تعملي الدقيق كده زي ما انت شايفه معايا. انا وست كنا بنعجنه. هجيب بقى الدقيق اللي تحت دي زي ما انتوا شايفين كده بالطبقين كده في ايدي، واجيب من تحت لفوق كده لحد ما تدوبي الدقيق. وبعد كده تمسكي تدوبي الدقيق، تكون السمنه معاكي بردت فتعملي بايدك بقى. طبعا في ناس بتسخن يا دوبك السمنه كده، بس بصراحه احنا عمرنا ما عملناه كده. وطبعا بخاف اجرب لان انا بعمل كميه كبيره، فما ينفعش ان انا اجرب في الكميه الكبيره اللي انتوا شايفينها دي. فانت مثلا لو هتعملي مثلا كيلو او 2 كيلو شويه صغيرين يعني، وهيخلصوا مثلا معاكي في اسبوع، فانت اعملي السمنه، مش لازم تخليها تغلي او كده زي ما انت زي ما بتشوفي يعني، مش لازم تغليها. لان الكميه معاكي هتخلص على طول. انما لو انت هتعملي بقى في كيلو او 2 كيلو، فانت مثلا الكيلو الدقيق على نص كيلو سمن. اعرفها كده على طول، الكيلو الدقيق عليه نص كيلو سمن. انت بقى عايري كده بالراحة، وحطي معلقة كبيرة من البيكنج باودر. حطي مثلا خميرة، معلقة خميرة، وحطي عليها شوية سكر كده. الحاجات اللي انت عارفاها حاجاتها سهلة خالص وما فيهاش تعب ولا اي حاجة. وبعد كده بتحطي كوباية او كوبايتين من اللبن حسب ما تقبل معاك العجينة. طبعا انا بعمل الكمية دي كل سنة وما بيعفنش معايا، ما بيحصلوش اي حاجة. ما شاء الله يعني بيتن معايا من اول واحدة لاخر واحدة، وهو نضيف معايا وحلو. ما بيحصلش فيه اي حاجة او بيبوظ معايا او اي حته او اي حاجة. وانا ما باجي اعبيه كده، بعبيه مثلا في حاجة، بعبيه في قلب كيس عشان خاطر ما يعملش معايا، ما يتطربش معايا او كده، يتني زي ما هو ناشف. انما انت لو سبتيه كده مكشوف هيبقى لاين معاكي ومش هيعجبك خالص. بس هنا خلاص طبعا انا عملت المنبع، وبعمل كده بنجش كده زي ما انتوا شايفين اهو، زي ما انتوا شايفين اهو.
هعمل بقى الكميه دي كلها. عندك البصامه اعملي بالبصامه، عندك المنجاش اعملي بالمنجاش. انا حبيت اعمل لكم بالمنجاش وبالبصامه، اللي يحب بقى يعمل زي ما هو عايز. طبعا النكش ده بياخد وقت، فانا كنت لما لقيت العجينه يعني هتخمر معايا جامد، فقمت مولعه الفرن كده وولعته على الهادي خالص، وحطيت صاج من الكحك في ريحي وبنجش والصاج في ريحي في الفرن كل شويه بضير فيه، لان طبعا الكحك بياخد نار واطيه خالص، فبياخد وقت معاك. فانا كنت عايزه اكسب وقت يعني، فقلت اعمل صاجين او 3 قبل المغرب، واحط كده صاجين او 3 من الكحك، اخلص حتى الكحك والجراجيش ابقى اعملهم مثلا فوق وانا قاعده سهرانه فوق في شقتي او كده. فانا فعلا خلصت يا دوبك الكحك، كان فاضل يا دوبك صاج واحد، فاخدت كل الحاجات دي وطلعت بها فوق. آه، كملتها فوق يعني زي ما انتوا شايفين كده، لان طبعا كان الوقت اتاخر، كان حوالي يعني على الساعه 9 كده، فما حبيتش اطول اكتر من كده، فاخدت عيال عشان برضو اللي عايز يغسل وينام وكده، فاخدت عيالي برضو وطلعتهم غسلت لهم ونيمتهم، وكملت انا بقى في السهرة مع نفسي كده. وبرضو عجنت شوية عيش زي ما انتوا شايفينهم كده جنبين وشكلهم عسل. ان شاء الله هبقى اعملهم معاكم، لان طريقتهم حلوة وناجحة من اول مرة تعمليها. شايفين العيش ما كانش بصراحة عندنا عيش خالص، فقلت في ريحي والفرن سخن، بعد ما اخلص يعني هيكون الفرن لسه سخن حلو، فقلت اعجن شوية عيش صغيرين كده ما كترتش، واخبز وراهم على طول. طبعا هنا تاني يوم بعد ما سبتهم بردوا خالص، طبعا كان تاني يوم خلاص باتوا بقى وبردوا خالص، همسك بقى اعبيهم في المكان اللي انا بعبي فيهم كل سنه، بعد ما بالحاجه بتخلص بقوم غسلاها ومنشفاها وشايلاها، وبرضو لما باجي اعجن بقوم شطفاها تاني ومنشفاها خالص ومعبيه فيه. بس هنا خلاص هو ده العيش اللي انا عملته. يا رب كده الفيديو يكون خفيف ويعجبكم. وهنا الكحك برضو كان فاضل صاج عملته برضو فوق في ريحي زي ما قلت لكم. انت بقى لو بتعملي كمية صغيرة فمش هتاخد معاكي وقت، لان انا طبعا زي ما قلت لكم بعمل كمية كبيرة ما شاء الله يعني. فخلصت على الساعة 1 بالليل، بس كنت مخلصة الكحك مطيباه والجراجيش، وكنت عجنت كمان وخبزت وعملت سحور، كل ده خلصته تقريبا الساعة 1. انا بادئه كنت هعجن، لسه هبدأ اعجن من الظهر زي ما انتوا شايفين كده. وطبعا سبت اللي ورايا وقمت عملت فطاري وجهزت فطاري وخلصت اللي ورايا برضو مواعيني وحشت، وبعد كده قعدت كملت او زي ما انتوا شايفين. هعبي بقى الحاجة في مكانها واشيلها بقى للعيد. كل سنة وانتم طيبين. يا رب الايام دي تعاد عليكم بالخير كده والبركة. اللي ما حطليش لايك بقى يحط لايك. بس كده، واستودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.